والله بقى لو جربتي صدور الفراخ بالطريقة دي هتبطلي اي طريقة قبل كده كلتيها بيها. انسي بقى التحمير، وانسي بقى الستريبس، وانسي البانيه خالص. وتعالي كده سمي بالله وصلي على الرسول، ويلا نشوف هنعمل ايه. في الاول كده انا معايا كيلو من صدور البانيه، كانوا 3 صدور كده بالشكل ده. غسلتهم ونضفتهم، وهبتدي ان انا اعمل لهم فتحات زي اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي بالظبط. وانا بقطعهم كده بقى هسيب لكم تطبيق تحت في الكومنتات حلو قوي، بجيب كل الافكار دي من عليه بدون انترنت. حلو قوي يا بنات، عليه اكلات ومشروبات وحلويات. احلى حاجه في التطبيق ده ان انت اول مره بتحمليه بنت، وبعد كده بيبقى معاكي على طول بدون انترنت. هنا قطعت البانيه بتاعي، هسيبهولك في اول كومنت تحت. هنا قطعت البانيه زي ما انتي شفتي كده صدور الفراخ، ورحت جبت معلقتين كبار من الزيت، حطيت فلفل اسود، وحطيت ال7 بهارات، وحطيت بابريكا مدخنه، وكمان حطيت زعتر وروزماري بالشكل اللي انتي شايفاه ده، كان مجفف يعني كنت جايباه فريش وبعد كده نشف مني. وبعد كده معلقه كده كبيره من الثوم، وعصير ليمونه كبير بالشكل ده، معلقة عسل اسود او ابيض اللي موجود عندك، ولو مش موجود خلاص مش مشكلة، ممكن تستبعديها بمعلقة من السكر ومعلقة من صويا صوص. وبعد كده بقى هناخد التتبيلة، وكمان حطيت ال7 بهارات معلش عشان لو نسيت. وكمان هكتب لكم التوابل تحت في التعليقات. خلاص تبلتها كده حلوة قوي، هركنها بقى على جنب. جبت بصلاية وابتديت ان اقطعها صوابع بالشكل ده، وكمان هجيب حبيتين من الطماطم وهنقطعهم برضو. عايزه اقول لكم حلاوه الاكله دي بقى ان هي سهله قوي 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 قوي، وكمان بتتعمل على عين البوتاجاز. حطيت بقى البصل، نقطع كمان حبيتين من الطماطم. يا ريت بقى تقولوا لي من اي بلد بتشوفوني، بتساعدني جدا جدا كومنتاتكم وبقعد ارد عليها. عايزه اقول لكم بفرح جدا لما بتدعوا لي والله، وبدعي لكم انا كمان، ربنا يخليكم ويجازيكم كل خير. هنا بقى قطعت الطماطم وحطيتها في الصينيه بالشكل ده، وجبت حبايه من البطاطس كده، طبعا كميه البطاطس اللي انت عايزاها. قطعتها بالشكل ده، وكمان رصصتها بالشكل ده. بعد كده على طول بقى هندي بس البطاطس رشه صغيره من الملح ورشه صغيره من الفلفل الاسود، بس انا مش هديها اي حاجه تاني، وهعتمد على الصوص اللي هينزل من صدور البانيه او صدور الفراخ. تقدري تعمليها بالفراخ، تقدري تعمليها بصدور الفراخ، جميله جدا جدا جدا. واحلى حاجه فيها ان هي خفيفه، حاجه كده اكله خفيفه جدا. وكل اللي احنا حطيناه في الاكله معلقتين بس زيت صغيرين، يعني معلقتين زيت صغيرين. هنا بقى حطيت شويه ميه، ونزلت التتبيله، حطيت حوالي ربع كوبايه ميه ورفعتها على النار لحد ما استوت تماما. بعد كده كمان اديتها لون كده تحت الشوايه. بصوا بقى طعمها يجنن، والبطاطس احلى منها بكتير. جربوا الطريقه دي، انا متاكده انها تعجبكم. بصوا أكلة سهلة وبسيطة بقى، محتارة جربيها النهاردة وتعالي بعد كده قوليلي. وكمان هستنى تطبيقاتكم، يعني لما تعملوا الطريقة دي صوروها ونزلوها في الكومنتات عشان كل البنات بقى تتشجع وتقوم تعمل هي كمان.